السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم أحبتي، هذا أخوكم ماجد من قناة ألعاب ماجد. اليوم راح نلعب battle royale في Call of Duty إن شاء الله. ونزلت بمنطقة شايفين Chip terminal is almost ready. عندي سلاح، عندي قناص، وعندي راح اغير القناص، ما اخذ القناص، اخذ هاي احسن. اي The safe zone is collapsing. السيارة وصلت. Engaging the enemies. Enemy down. Reloading. Cover me. Reloading. هذا صاحبي. دولة كلهم ربعي طبعا. هنفتح السبيكر فريق. ماكو أعداء بالمنطقة طبعا. هذا واحد. Engaging the enemies. Airdrop has been The airdrop delivered. is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. خلص الأعداد وبعده ما مات. شنو عندك هنا؟ هو خط بدي هاي خوش. حصلنا سلاح، قتلنا واحد، أول واحد. خلنا نسوي Stay put and give yourself treatment. سلاح الدم، treatment الدم. اكو حرب حقت وراي، خل ارجع لحق عليها. وينكم؟ وينكم لابدين؟ خو مو لابدين، بس اسمع صوت رمي. وينكم ابويا؟ اللابد يطلع لا يلبد. ابويا طلعوا، عيب عليكم تلبدون جبانية. هذا واحد جاي من علي. هلا بيك، هلا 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 Engaging the enemies. هلا هلا هلا. شلونك يمي؟ شلونك؟ يلا خلينا نشوف شنو عندك. قنبلة دخانية. ما ما تفيد انت، ما تفيدني بدخن. يلا وين الثالث؟ خلصوني. The revived flight will arrive in 1 minute. الثالث وين؟ الثالث وين؟ ابويا الثالث وين؟ Using adrenaline shot now. خاف لابد منها ثالث. نروح منها، ما رحنا منها. The airdrop is Airdrop has coming. been delivered. خلينا نشهد عن المنطقة الزرقاء هاي ال zone. من داخل يجينا واحد. The revived flight will arrive in 1 minute. وينهم؟ Arrive in 1 minute، ما نشوف شي. واعطيهم 10، وين اروح بعد؟ Chip terminal is almost ready. ايه، وين اللي يرمي هذا؟ The safe zone is collapsing. هلا. Engaging the enemies. هلا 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 ويا هلا. شو ورطك؟ ايش جابك علي؟ غيره غير ابويا، نتوسل بيكم طلعوا، شلون والله؟ A The airdrop is full-fledged tank coming. has been dropped. Airdrop is coming، airdrop. خلينا ينزلونا ابويا، خلينا ينزلونا، خلينا نشوف منو هذا اللي يريد يقتلنا اليوم بعد ما جابته امه. The revived flight will Using first arrive aid in kit 1 now. اروح من هناك، شلون اروح على ال airdrop؟ ايه، هذا وين الطق؟ وين الطق؟ Using bandages now. وين الطق؟ شيابك؟ شو ورطك؟ يابا شيابك، شو ورطك؟ ما عندك شي بعد؟ غير ابويا غيره. Stay put and give yourself treatment. اسمع صوت طلقات نار بس بعيد عني. وين الخامس؟ وين؟ انا هنا ابويا. الخامس وين؟ صدق كذي. اليوم افترهم تفتر. The airdrop is coming. اكو صوت بس ما اشوف صوت رمي الواحد. The revived flight will arrive in 1 minute. Taking the enemies. واحد دش بالبيت. خل واحد اخذ كفر. Stay put and give yourself treatment. واحد دش بالبيت. Chip terminal is almost ready. Using adrenaline shot now. Using adrenaline shot now. وين السادس؟ وين؟ The safe zone is collapsing. طبيت هنا انت ما ادري وين رحت. السادس وين ابويا؟ بس لا تقول عورتني يا سادس. The revived flight will arrive in 1 minute. وين السادس يا معودين؟ راح اخليه يقتلني السادس، ما اقتل انا، شرط اخليه يقتلني. مليت من القتل. Reloading. Reloading. Cover me. عدال انا داخل بالقنبلة داخل الزمال. بعد عندنا خير من الله. عتاد. وين السابع؟ يلا يبا. تجينا زون، تجينا زون. نشد. The last revived flight will arrive in 1 minute. السابع راح اخليه يقتلني. يلا ما علينا، بعد ما اقتل شو اسوي لكم؟ Chip terminal is almost ready. قتلوني. المركز الأول، عاش ايدك يا راجل. عبالي كان هذا اليوم لعبنا battle royale في قناتكم، قناة العاب ماجد. هذا اخوكم ماجد العاب جديد، والمركز الأول يتجدد ان شاء الله ويانا.